ورحمة الله وبركاته. معكم عدنان التعليم. أنا كنقدم دروس مختلفة في مواد مختلفة، وكنديرو أيضا تصحيح ديال التمارين زائد تصحيح ديال الامتحانات. Alors هادشي كامل لاش؟ الهدف ديالو هو أن بزاف ديال التلاميذ وبزاف ديال الطلبة ديال المغرب أو من خارج المغرب يستفيدوا وينميو المستوى ديالهم. كنتمنى أن هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. ما تنساوش أنكم تبارطاجيو مع صحابكم. خليكم مع الفيديو، ونتمنى ان الشرح يكون مبسط بالنسبة لكم. شكرا لكم. غادي نشوفوا les extremaux. Alors les extremaux عندنا جوج، عندنا libre و lié. Alors libre، علاش libre؟ Libre كنقول حيت ما فيهاش contrainte، اما liée كنقول مرتبطة، يعني مرتبطة بواحد la contrainte. اذا حنا غنشوفوهم ان شاء الله الرحمن الرحيم اليوم جوج، غنشوفوا les extremaux libres و les extremaux يعني liés. Alors ما نعمقش بزاف فيهم لان فيهم خدمة. Alors نعطيكم غير ال méthode كيفاش كيمكن لكم تخرجوا يعني les extremaux مع مثال ان شاء الله، وان شاء الله الرحمن الرحيم كلشي يخرج فاهم من هذا الفيديو هذا. Alors اول condition عندنا هي condition nécessaire. Donc شنو هما condition nécessaire؟ كنمشي اول حاجة كنديرها كنحسب dérivée partielle par rapport x par rapport y كما شفنا alors في الفقرات السابقة. Alors من بعد ملي كنحسب la dérivée partielle كنشوف فاش كينعدم ليا، يعني كنديرو كيساوي zéro، كنقلب على x ولا كنقلب على y. لان كنقلب على اش؟ كنقلب على واحد le point كتسمى le point critique ولا le point stationnaire. Donc تقدر تكون وحده، تقدر تكون جوج. انا عندي لكم في هذا المثال بحال غنلقاو وحده، متفقين؟ Alors مثلا كنلقى x كيساوي واحد العدد a و y كيساوي واحد العدد b. Alors le point stationnaire ولا le point critique، donc le point stationnaire، متفقين؟ Point stationnaire حيت الهدف ديال يعني بحال مثلا لقينا point تقدر تلقى 3 4 5 6 7. المهم انا درت لكم هنا المثال. ديما كنعرفوا ان دائما في الرياضيات ان نقطة شنو فيها؟ فيها x وفيها y. حنا x ديالنا كيساوي a و y ديالنا كيساوي b. هاد ال point كتسمى le point critique. نديرو condition nécessaire علاش؟ باش نشارشيو، باش نقلبوا على ال point stationnaire. انا مثلا في هاد المثال هذا قلت واحد، تقدر تخرج جوج نقاط، ثلاثة نقاط، أربعة نقاط، ainsi de suite. OK، المهم عافاكم خذوا شي ورقة باش تكتبوا هادشي لأن أنا parfois غنمحي، متفقين؟ Alors باش تفهموا معنا مزيان. Alors أول étape غناخدو واحد la fonction غنطبقوا عليها هادشي اللي قلت دابا ونتمو غادي معاه. OK عطاونا la fonction suivante. كيقول لك هو في السؤال déterminer les extremaux ولا l'optimisation. Alors هنا في هاد الحالة أنت les extremaux. OK، alors هنا كما قلت اول حاجة خصني ندير condition nécessaire. Donc غنكتب غير CN زعما condition nécessaire. شنو خصني ندير؟ كما قلت خصني نحسب اش dérivée partielle par rapport à x par rapport à y. Alors هذا درناه في الفقرات السابقة ياك، وكنظن انكم وليتو كتعرفوا كيفاش تحسبوا. Alors بالنسبة غنشتق x، اذا x عندي varie y constante. Alors الا اشتقيت x تعطيني الاشتقاق ديال x هو شحال؟ هو 2 x، متفقين؟ الا اشتقيت 4 y عندي 4 constante y constante لان x هو اللي variable. اذا عطانا شحال؟ C'est zéro. الاشتقاق ديال جوج x كيعطينا هو شحال؟ هو جوج a x كيعطينا هو a، والاشتقاق تاع عدد كيعطينا هو شحال؟ ايضا هنا zéro. اذا هنا بقى ليا ال dérivée شحال كيساوي؟ هو جوج x plus جوج. غنعاود دابا ال y، غن dériver y ياك، ديما كنكتبو هنا كيكون هو ال variable عندنا. Par exemple x عندنا constante ولا variable constante، الاشتقاق تاع constante هو zéro. Alors هنا déjà قلت لكم واحد الخاصية في الفقرات السابقة. Alors قلت لكم الا كان عندنا شي عدد في variable كنخليو العدد à part كنشتقو ال variable. OK، هنا غنخليو 4 ما نشتقوهاش، غنشتقو y au carré. Donc غنهبط جوج وكنقص دائما واحد، زائد اشتقاق تاع جوج ثابتة و x ثابتة، اذا غنساوي شحال؟ Zéro. اشتقاق تاع 4 x غيعطينا هو شحال؟ C'est moins 4، صافي. Alors tout ça غيعطيني هو شحال؟ هو 8 y، donc 8 y moins 4. OK، اذا الخطوة شنو هي الثانية؟ الخطوة الثانية هي خاصني نرجع dérivée كيساوي zéro، c'est-à-dire شنو عطانا هاد العجب هذا؟ يعني dérivée تاع x عطانا هو جوج x زائد جوج، غنديرو كيساوي شحال؟ كيساوي zéro. Dérivée ديال y خرج لينا هو شحال؟ هو 8 y ناقص 4 كتساوي zéro. Alors باش علاش؟ باش نلقى x شحال كتساوي. Alors باش نلقى x ساهله، غندوز جوج للطرف الاخر عطينا ناقص جوج، وغندوز المهم نديروها بشوية. Donc غتساوي c'est moins 2. OK، هنا عندنا 8 y كتساوي شحال؟ هي ناقص 4. هي 4 عفوا، متفقين. Alors اذا عطينا اش T équivalent ديال اش. الا بغيت نخرج x هنا سهالت، اذا عندي ناقص 2 على 2، عطينا هي شحال؟ ناقص 1، و y كتساوي شحال؟ هي 4 على 8، donc عطينا شحال؟ هي 1/2 على حاسبة. اذا le point stationnaire ديالنا هي شنو هي؟ هي ناقص 1 1 على 2. Donc حنا قلنا دائما كنقلبوا على اش، donc هذه هي ال point critique ولا point stationnaire. قلبنا على point stationnaire لقيناها هي هذه. OK، اذا عندنا غير un seul point critique، يعني عندنا غير نقطة واحدة، d'accord. اذا غنكتب هاد النقطة هنا باش نخدمو بها، donc هي ناقص 1 1 على 2. Alors من بعد condition nécessaire كنمشي ل condition suffisante. Condition suffisante. Alors condition suffisante شنو كندير؟ كن calculer les dérivées partielles secondaires. هذا كتسمى عاوتاني condition suffisante، ولا كتسمى سمحوا لي ولا condition deuxième ordre ولا second ordre، متفقين. Alors هنا كنمشي كن calculer dérivée partielle الثاني ديال par rapport à x، ياك، وكنمشي كن calculer par rapport y carré، من بعد par rapport f par rapport x في ال dérivée ديال y، ومن بعد ال dérivée ديال الثاني ديال y في x، يعني كن calculer هاد العجب كامل. OK، علاش كندير بهاد الشيء كامل؟ باش نحطو la matrice hessienne. شنو هي la matrice hessienne؟ من بعد قبل ملي كنمشي كيكونوا اصلا كيكون ملي كنخرجوا ليا كنمشي كنعوض في ال point stationnaire، متفقين؟ كنعوض فين؟ في ال point stationnaire x و y، يعني ملي كن calculer هم كنحسب فيهم الصور ديال. الا كنتو كتعقلوا انني خدنا بصفة عامة ان x كيساوي a و x كيساوي و y كيساوي شحال؟ كيساوي b. OK، ملي كنحسب هادو كنجي نعوض x بالقيم ديالهم في ال dérivée. OK، donc المهم غنديرهم هكا، عندنا هي a fois على b، هادي الخطوة الثانيه. OK، من بعد ال calcul عاوتاني كنمشي عاوتاني نفس القضية، donc a b بحال هكا dérivée ديالاش. كما قلت لكم حاولوا انكم تاخذوا شي حاجة باش تكتبوا معنا. Alors هنا dérivée ديال x dérivée ديال y a b، متفقين؟ كنعوض بهادو دائما. Donc هذا ال dérivée الثاني. Alors ال dérivée الثاني ديال y par rapport à x، donc a b. OK، alors من بعد كتخرج لي واحد la matrice hessienne، متفقين؟ La matrice كنسميوها la matrice hessienne، كنرمزو ليها ب H F A B. OK، هاد la matrice hessienne كنحطو فيها، المهم انا ندير لكم هادو علاش كنوابر، OK باش تعقلوا. Donc كنحط هذا هنا، يعني تهزوهم وتعوضوهم بالقيمة ديالته. من بعد كنحط هذا هو الثاني، من بعد هذا هنا، متفقين؟ هذا الثاني وهذا الثالث الشباب كنحطو هنا، الرابع هو هذا كنجي كنحطهم، نحطوش نحطهم بالقيم ديالهم، يعني بحال هكا كيما مكتوبين، انا ما خربقتهم كذا. ملي كنحسب la matrice hessienne، متفقين؟ Alors la matrice كنحسب déterminant، متفقين؟ Alors كنحسب la déterminant ديال la matrice hessienne ديال H. هاد ال déterminant كتسمى كنديرو الرمز بحال هكا، donc مثلث F A B، donc هي la déterminant ديال la matrice. Alors matrice شنو كنعنيو بها؟ هادشي تشوفو في l'algèbre في S2. Alors matrice هي اللي كتكون عندنا غير اقواس، متفقين؟ Déterminant هي محده كتكون عندي بحال هكا. OK، في الاخر كندير المحده، هنايا المحده ديالتي. Donc نفصل لكم بالمثال ان شاء الله وتفهموا. Alors محده كنحط هنا هادشي اللي فيها اللي خرج لي انا، donc 4 2 3. المهم غنوقفوا في القاعدة ديال هنا، نفسر لكم نعاودو نكملو شنو كنديرو عاوتاني. OK، donc عندي review دابا. Alors ها هو ال dérivée الاولاني dérivée premier ordre، طبعا نديرو deuxième ordre، donc في condition nécessaire، condition suffisante عفوا. Alors شنو غنديرو هنا؟ غنمشيو نشقو الشعر الثاني ديال y، صافي. Alors هنا راه باقي x y، راه ما كتبتهاش حيت l'espace، donc هنا كتكون نتوما x y، voilà x y، هنا عاوتاني c'est x y، d'accord. شنو غادي نديرو هنا؟ نعاودو نشقو x المرة الثانية. الشعر تاع x هنا شحال يعطينا؟ يعطينا هو جوج، متفقين؟ هنا قالك سير شتق y، نشقوها في الشعر ديال x، ما عنديش الشعر تاع y، ما عنديش هنا y، ياك كما اتفقنا ديك المرة قلنا ان الاولاني شنو؟ الاولاني شنو غنشتقو؟ الثاني فين كنشتق؟ كنشتق في ال dérivée ديال x. Alors هنا نمشي لل dérivée تاع x ما كتبانش هي y، يعني هذا كلهم constantes، يعني شحال غيساوي لنا؟ Zéro. هنايا في ال dérivée الثاني ديال y، غنمشي لل dérivée الثاني y، غن dériver y، عندي y ها هي. تعطيني شحال؟ هي 8 زائد 0 لأن 4 constante. عاوتاني غنمشي ن dériver x فين؟ في ال dérivée ديال y، يعني غنرجع لهنا ون dériver اش؟ ن dériver y، ن dériver x عفوا، ياك؟ حيت الاولاني هو اللي كنشتقو وهنا فين كنشتقو. OK، اذا غيعطينا هنا شحال؟ C'est 0. OK، donc هنا ما عندناش هذوك les x اللي قلت لكم. Donc المرحلة الثانية شنو هي؟ المهم انا نوقف الفيديو نمحي عاوتاني باش l'espace راه مشكله، ما عنديش l'espace بزاف، ونعاود نرجع. OK، كما قلنا في المرحلة الثانية شنو كندير؟ كندير تعويض ال point stationnaire في la fonction، يعني انا غنمشي نحسب هادي، غنمشي نعوض بلاصة x باش بهذيك النقطة الاولى اللي عندنا ناقص واحد، واحد على جوج. هنا للاسف الشديد في المثال ما عندناش x، يعني par exemple كون كانت عندي مثلا جوج x زائد y اللي بقات لي في الشعاع par exemple، alors شنو غندير؟ غنعوض بلاصة x بشحال؟ بناقص واحد، يعني عطينا جوج ناقص واحد زائد واحد على جوج. ولكن انا ما عنديش، علاش؟ انا في ال dérivée اللي بقى لي غير عدد، يعني ما يمكنش نعوض فيه هو. OK، اذا هنا مباشرة الشباب عطينا شحال؟ C'est جوج. نتمنى انها تفهمت. يعني هنا كون كان مثلا عندك x y راه تعوض x بهذا و y بهذا، انت ما عندكش، اذا عندنا هنا شحال؟ C'est جوج. Alors عندنا في النقطة الثانية حتى هي متفقين، ال dérivée الثاني حتى هو ما عنديش عدد، donc عندي غير zéro هنا. Donc هنا عندي dérivée ديال y par rapport x تا عطاتنا شحال؟ C'est zéro، ما عندناش x تا هي. الاخرى تا هي كذلك هو المثال، ماشي ديما كتكون هاد اللعبة الدراري، غير نتوما كما قلت لكم حاول الا عطاك هو ال prof ديالك تعوضو، صافي خصو يخرج عدد في الاخر، يعني هنا خصو يبقى عدد déterminant، ما يمكنش نديرو فيها des variables. Alors غادي تعطينا شحال؟ C'est zéro. OK، قلنا هادشي علاش؟ باش نحطو ال Hessienne، ياك عقلتو على ال Hessienne. Donc f ديال ناقص واحد، واحد على جوج. Alors في ال Hessienne شنو كنا كنديرو هنايا؟ كنحطو اول حاجة شنو؟ Dérivée partielle ديال x au carré، ياك ناقص واحد، واحد على جوج. سمحوا لي على درتهم هنا. Alors هنا غندير dérivée partielle الثاني. المهم هاد اللعبة ما نديرهاش هنا لان كتشدي l'espace، المهم ديروها نتوما هنايا. OK، هنا فيهم كل وحده فيهم. Alors هنا كنا كنحطو x y هما دوك الارقام اللي عطيتكم، متفقين؟ هنا شنو غنديرو؟ هي ال dérivée تاع هادي، ال dérivée تاع y par rapport x، هاد هي هنا ما تنساوهاش. وهنا عاوتاني نفس القضية، وهنا انا اصلا déjà calculé تهم، كنجيبو كنحطهم مكان ديالهم. Donc هنا ناقص واحد، واحد على جوج. OK، وكنسد هنا. Alors غتعطينا هي شحال الشباب؟ غتعطينا هي جوج zéro zéro تمنية. OK، هذه هي la matrice hessienne. OK، غنشوفو ثالثا dérivée partielle. OK، ومن بعد كنلقاو la déterminant. Donc عقلتو على déterminant، ياك؟ قلنا la déterminant ديال f واحد جوج شنو هي؟ هي la déterminant ديال la matrice hessienne. Déterminant قلنا عكس ال matrice، déterminant كنرمز لها بما حتى هما هاد الخطوط، يعني جوج باروات، متفقين؟ Alors غنحط فيها هاد جوج، donc جوج zéro zéro تمنية. OK، غنرجعو لهاد الحالة كما قلنا حد هنا فين وصلنا في الملخص، نكملو عاوتاني الملخص ونتبعو. OK، donc علاش كنحسبو déterminant ديال ال Hessienne؟ Donc كنبدا نحسبو هاد التويشيه، علاش؟ حيت الا كانت صغيرة من zéro، donc هادي الخطوة الاخرى. Alors كنقول ان f n'admet pas un extremum، يعني ما كتقبلش un extremum الا كانت صغيرة من zéro، يعني calcul ديالها. غنوريكم calcul ديالها كيفاش ن calculer و. Donc هاي خليتها هنايا داكشي اللي حسبنا، donc déterminant باقا ما تحسباتش. Alors هنا الا كانت كبر من zéro، alors هنا كتكون extremum، d'accord. وهادي هي فيها جوج حالات، donc هادي فيها جوج ديال الحالات. الحالة الاولى الا كان كناخد الشقاق تاع x، عارفين si الا كان dérivée partielle الثاني ديال x، ماشي الاولاني الشباب، الثاني، ردوا البال، ديال a b ملي كتعوض به كيعطيك كبر من zéro، متفقين؟ Alors في هاد الحالة كنقول ان f admet كبر من zéro، كنقول f admet un minimum، un minimum، متفقين؟ Donc عكس un seul variable. Donc الا كان dérivée partielle ديالها، si dérivée partielle ديال الثاني اللي كنعوض فيه ال point critique كان صغر من zéro كنقول f admet un maximum. D'accord. Donc هنا طبعا un point A B، يعني في ال point critique. D'accord. Alors كتبوا هادشي عافاكم باش نحاولوا نمحيو باش نشرحوكم بهذا المثال اللي حنا خدامين فيه. Alors donc كيفاش كنحسبوا déterminant؟ Donc déterminant كنحسبوا بحال هكا. Donc عندنا A B C D. Donc كيفاش كتحسب؟ كنضرب هادي في هادي، OK، ناقص هادي في هادي. هادشي شفتوه في الباك ياك. يعني شنو غادي ندير؟ غنضرب جوج في 8، متفقين، moins صفر في صفر، اللي غتعطينا هي شحال؟ هي 16 moins zéro. Donc هي شحال؟ C'est 16. Alors 16 الشباب واش هي كبر من zéro ولا صغر من zéro؟ Alors كبر من zéro. اذا واش كتقبل ال extremum ولا لا؟ كتقبل. Donc f admet un extremum، متفقين. اذا غنقول ليه donc f admet un extremum. حيت الاولى غير باش كتقول واش كتقبل مطراف ولا لا، متفقين. من بعد كنشوفو، OK، كما قلنا خاصني نشوف اش؟ خاصني نشوف ال dérivée الثاني ياك. Donc or la dérivée الثاني ديال x كنعوض في بلاصة ناقص واحد بواحد على جوج. Alors سيرو معايا عافاكم ال dérivée الثاني ديال x راه déjà خرجناه بلا ما نعاودو نرجعو ليه. Alors خرجنا شحال؟ خرجنا جوج. Donc شوفوا حاولوا تاكدوا، اللي ما فهمش يعطيني نعطيه دقيقة فين كانت القضية، OK، في الفيديو. Alors هنا عندنا هي جوج، d'accord. اذا رجعت ال dérivée الثاني حيت كنا عوضنا به. Alors جوج واش هي كبر من zéro ولا صغر من zéro؟ قلنا الا كانت كبر من zéro شنو كنقولو؟ كنقولو minimum. الا كانت صغر من zéro كنقولو maximum، عارفين. Alors حنا عندنا مالا عندنا كبر من zéro. اذا كانت كبر من zéro شنو عندنا؟ عندنا minimum، d'accord، OK. Alors f، alors غنجي نقول ليه هنا alors f admet un minimum، وخاصنا نحسبو هاد minimum. يعني minimum هي القيمة الدنوية. Donc تشوف الباك القيمة الدنوية او ناقص واحد واحد على جوج، d'accord. إذا خاصنا نحسبوها، كيفاش غنمشي نحسبها؟ غنرجع la fonction ديالنا، متفقين، يعني هادي، d'accord. غنرجع لهادي ونعوض بلاصة x و y ب ال point stationnaire. Donc ناقص واحد واحد على جوج عطانا هي شحال؟ هي ناقص واحد au carré زائد ربعة في ناقص، غنعوضو y بشحال؟ بواحد على جوج au carré زائد جوج عندنا في x، يعني هي ناقص واحد ناقص ربعة في y، عندنا شحال y؟ هي واحد على جوج. توصل حسب شوف آلة حاسبة غتخرج لكم شحال؟ C'est ناقص جوج. ال minimum هي ناقص جوج. المهم الشباب عقلوا، إلا كانت كبر راه minimum، كانت صغر راه كنقول maximum، العكس بالعكس، OK مزيان.